من قلب العاصمة الرباط، ومن وسط واحد من أكبر وأشهر الملاعب في المغرب، مركب الأمير مولاي عبد الله، كيعيش هاد الأيام على إيقاع ورش كبير، كيشهد تحولات كبرى باش يولي في المستوى العالي اللي كيتستاهلوه. الأشغال دايرة خدمتها بسرعة واحترافية، وها هي المرحلة الأولى سالات، تثبيت قنوات صرف المياه تم بنجاح. ودابا بداو في المرحلة الموالية، تسوية الأرضية وتركيب العشب الطبيعي بمعايير عالمية. هادشي كامل ماشي غير تجديد، راه مشروع كبير كيعكس طموح المغرب باش يكون في الموعد مع أكبر التظاهرات بحال كان 2025 ومونديال 2030 إن شاء الله. مركب مولاي عبد الله كيتبدل، كيتحضر، وغادي يرجع واحد المعلمة اللي نفتخروا بها كاملين. خليوكم معنا وحتى الفيديو جديد من قلب الحدث ومن وسط ورش أمل والطموح.